السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نديرو أول كور عندنا بالنسبة للأناليز نيميريك على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفو الشابتر الأولى وهي ريزوليسيون دو إيكواسيون نون لينيير. ألوغ غنشوفو لا ميثود الأولى وهي ميثود دو نيوتن. أشنو غادي نديرو كور بالنسبة للميثود، نفهمو شكون هي الميثود ونديمونطريو على الغولاسيون ديال الميثود، ومن بعدها في الفيديو الثاني ان شاء الله غادي نديرو اكزرسيس اللي غادي ابليكي لنا هاد الميثود هادي و اكسيتيرا. غنديرو الميثود الاخرى ان شاء الله وغادي نديرو الكور ديالها وغادي نديرو حتى واحد بيست اكزرسيس اللي غادي ابليكيها. الميثود الثالثه الميثود الرابعه تنساليو الشابيتر الاولى وهي ريزوليسيون دو ايكواسيون نون لينيير. الوغ اول حاجه غنشوفو الفكره ديال هاد لي ميثود دو نيوتن. الفكره ديال هاد لي ميثود دو نيوتن كما كنشوفو عندنا غرافيكمون هاد سي اف وهي لو فونكسيون. عندنا هاد البوين هادي، شكون هي هاد البوين هادي؟ نسميوها الفا. هاد الفا هادي الا جينا هاد البوين الفا هادي شنو كتساوي لنا؟ اف دو الفا شحال كتساوي؟ هاد البوين هادي اف دو الفا الا سقطناها كتساوي لنا زيرو، يعني الحل. حنا بغينا نجبدو واحد الغاسين ديال هاد الفونكسيون هو الفا. هذه هي الفكره ديال الميثود دو نيوتن، اننا نجبدو هاد الفا. ما كنجبدوهاش اكزاكتومون ولكن صحيحه تقريبا لان حنا خدامين في الاناليز نيميريك. الوغ كما كنشوفوا اننا كيكون عندنا اونيك راسين، يعني كيكون عندنا اونيك راسين حل واحد. باش اننا خاصكم تكونوا مراجعين البارتي ديال تيوريم دو فالور انترميديان، غادي نخليها لكم في الوصف لتحت في الليا. الوغ تيوريم دو فالور انترميديان نديرو تذكير. عندها جوج حالات، عندها فوقاش كتكون او موان غاسين وفوقاش كتكون اونيك غاسين. سي سامبل. او موان غاسين يعني يقدر يكون جوج ثلاثة أربعة. اونيك غاسين كيكون حل واحد هو باش كنخدمو حنا هاد الشابيتر الاولى هادي صافي. الوغ حنايا الفكره ديال هاد ميثود دو نيوتن كيكون عندنا الفونكسيون بحال هكا صافي، فونكسيون بحال هكا. الوغ اشنو كنديرو؟ كيكون عاطيك البروف البوان، واحد البوان عشوائيه كيكون عاطيها لك كتسمى اكس اي. هاد البوان هادي اما كيكون عاطيها اما كتجبدها بالنسبه للمجال اللي عاطيك. الوغ غنشوفو هادشي. الوغ نقولوا ان عاطينا هاد البوان هي هاد اكس اي. انت اش كدير؟ هاد اكس اي هادي كدير لها الاسقاط على سي اف، كدير لها الاسقاط على هاد سي اف. سي بيان كتجي في هاد البوان هادي صافي. هاد البوان هادي كدير لها طونجونت، طونجونت ديالها وهي المستقيم كيكون طونجونت بحال هكا. كتعطيك هاد البوان الاخرى. هاد البوان الاخرى كنسميها اكس اي بلس 1، اكس اي بلس 1 صافي. هاد اكس اي بلس 1 قربت الالفا، قربت الحل. كنعاودو نديرو نفس الحاجه اللي درنا الاكس اي، كنديرو الاسقاط عاوتاني لهنايا. سي بيان. عاوتاني كنديرو واحد طونجونت حتى هو بحال هكا، لو طونجونت تقريبا هكا. سي بيان. حيت كنديرو طونجونت كنلقاو واحد البوان كتسمى اكس اي بلس 2، وحنا ماشيين حتى كنلقاو، حنا ماشيين حتى كنلقاو اكس اي بلس 3، وحنا ماشيين حتى كنلقاو الفا الحل ديالنا. هذه هي الفكره ديال الميثود دو نيوتن. وحنايا هادشي غرافيكمون كيفاش اننا كنلقاو اكس اي بلس 1 اكس اي بلس 2 اكس اي بلس 3 باش نلقاو الفا. بالنسبه للتطبيق كيفاش غادي نلقاوها بواحد الغولاسيون سهله كتكون حافظها شي سامبل. اكس اي بلس 1 شنو كتساوي لنا؟ هاد اكس اي بلس 1 اللي بغينا نلقاو اشنو كتساوي اكس اي اللي كتكون معطياك ولا انت كتجبدها على حسب المجال اللي عاطيك ناقص اف وهي الفونكسيون كتكون عاطيها كتحسب الايماج ديالها في اكس اي. شي سامبل مقسومه على الاشتقاق، كتحسب الاشتقاق ديال الفونكسيون وكتحسب لها الايماج في اكس اي وكتعطيك اكس اي بلس 1. سي بيان. وباش نلقاو اكس اي بلس 2 نفس الحاجه، كتلقى اكس اي بلس 2 كتعوض هذه اكس اي بلس 1 وهذه اكس اي بلس 1 وتلقى اكس اي بلس 2 سيتيرا اكس اي بلس 3 اكس اي بلس 4 اكس بلس 5 وحتى تلقى حتى تسالي هاد البارتي هادي. الوغ حتى تلقى الفا. الوغ حنا نشوفو كيفاش اننا نستنتجو هاد الغولاسيون هادي. الوغ نمحيو هذا ونستنتجو هاد الغولاسيون هادي. شي سامبل عندنا دو ميثود باش نستنتجوها. المهم هو نفهمو، المهم هو انك تحفظ هادي، اما كيفاش ديمونطريها ماشي مهم. الوغ كيما كنلاحظوا ان عندنا هنايا حنا نخدمو على هاد البوان هادي كتكون عندنا اكس اي، حنا بغينا نلقاو اكس اي بلس 1. سي بيان. عندنا هاد البوان هادي هي البوان فين كيكون عندنا طونجونط هاد المستقيم هذا.
هذا المستقيم هذا ديال طونجون نسميوه جي. صافي، هذا سميتو جي، هذا سميتو اف. سي بيان. جي وهو هاد الطونجونت هذا اللي كيقطع لنا هنا اكس اي بلس ان. الوغ الاشتقاق اف بريم في ديك البوان اكس اي اللي قلنا انها طونجونت اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا كلنا عارفين انه كيساوي لنا جي ديال لو بوان فين كيكون عندنا سوليسيون، فين كيكون عندنا هنايا البوان اكس اي بلس 1 اللي كتقطع اكس، يعني البوان اكس اي بلس 1 بلس 1 ناقص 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 هاد البوان هادي ناقص جي هنايا. اذا درنا الاسقاط ديال المستقيم على هنايا شنو غادي يعطينا؟ ناقص جي ديال اكس اي. سي بيان. الوغ مقسومه على اكس اي بلس 1 ناقص اكس اي. الوغ هادي بالنسبه لاف بريم ديال اكس اي بالنسبه للطونجونت كتساوي لنا جي ديال اكس اي بلس 1 مقسومه على جي ديال اكس اي من هاد البوان هادي ناقص عفوا هاد جي دو اكس اي مقسومه على اكس اي بلس 1 ناقص اكس اي. سي بيان. الوغ اشنو كنعرفو ان جي دو اكس اي بلس 1 كيساوي لنا زيرو. علاش كيساوي لنا زيرو؟ لان عندنا اكس اي بلس 1 في هاد البوان في هاد لاكس اكس، ولا درنا الاسقاط هنايا غتعطينا صفر، يعني هادي مشات لنا للزيرو. سي بيان. اشنو كيبقى لنا واشنو كنعرفو في هاد البوان هادي، في هاد اللحظه هادي، في هاد البوان هادي، هاد البوان شكون هي اكس اي ياك. في هاد البوان ديال اكس اي اش كيكون عندنا؟ كيكون عندنا جي كتساوي اف في هاد البوان، لان كيتقاطعوا بالنماماس، يعني في هاد البوان اكس اي كتكون جي كتساوي اف، وحنا خدامين في البوان اكس اي. صافي، يعني في اكس اي يعني ان جي ديال اكس اي كتساوي لنا اف ديال اكس اي. علاش؟ لانهم كيتلاقاو في البوان نفسها اكس اي هنايا. سي بيان. الو غتولي لنا المعادله اف بريم ديال اكس اي كتساوي لنا موان اف ديال اكس اي، حيت قلنا ان اف كتساوي لنا جي في البوان اكس اي مقسومه على اكس اي بلس 1 ناقص اكس اي. سي بيان. غنحاولوا ان هذا نجيبوه لهنا وهذا نجيبوه لهنايا، بحال كنحلوا شي معادله بسيطه. بلس 1 ناقص اكس اي كتساوي لنا موان اف ديال اكس اي مقسومه على اف بريم ديال اكس اي. سي بيان. الوغ حنا بغينا اكس اي بلس 1، يعني اكس اي بلس 1 اشنو كتساوي لنا؟ هذا الا جبناه لهنا غتولي اكس اي ناقص اف ديال اكس اي مقسومه على اف بريم ديال اكس اي. سي بيان. وهذه هي الغولاسيون اللي كنخدموا بها باش نلقاو اكس اي بلس 1. كنديرو اكس اي بلس 1 الوغ كنلقاوها طق طق طق، حنا لقينا اكس اي بلس 1، كنعاودو نلقاو اكس اي بلس 2، كنعاودو ننطق اكس اي بلس 3، اكس اي بلس 4 حتى كنلقاو الفا. سي. الوغ نحيو نديرو ميثود اخرى باش اللي ما فهمش هاد لي ميثود يفهم ميثود اخرى، ما كاين مشكل. الفيديو الثاني ان شاء الله غادي يكون فيه بيست اكزرسيس باش نابليكيو هاد الغولاسيون هادي. قبل ما نديرو لي ميثود كيفاش كنلقاو هاد الفا هاد اكس اي الا ما عطاناش، الا ما عطاكش هاد اكس اي هادي اشنو كيعطيك في التمرين؟ كيعطيك ان هاد اكس اي هادي كتنتمي لواحد المجال نسميوه ا و بي. صافي، ا و بي يعني اش كيقولك هنا؟ كيقولك ان هاد اكس اي هادي اما كتاخد القيمه ديال ا واما كتاخد القيمه ديال بي. كيفاش كنعرف انه واش كتاخد القيمه ديال ا ولا كتاخد القيمه ديال بي؟ شي سامبل كنحسبو باش نلقاو، كنحسبو اف ديال اكس اي فوا اف بريم نتاع اكس اي خاصو يكون موجب. صافي، كنعوضو اكس اي كنعوضوها ب ا هنايا، كنحسبو اف ديال ا فوا اف بريم ديال ا. الا لقيناها موجب راه كنختارو ا. صافي، الا لقيناها سالب كنختارو بي. كنمشيو عاوتاني للبي وكنشوفو اف ديال بي فوا اف بريم ديال بي طاق طاق كنشوفو واش موجبه كنختارو بي. صافي، شي سامبل كيفاش كنختارو الا ما عطاهالناش في لي دوني
اغلبيه كيكون عاطيها في لي دوني. الوغ الا ما عطاك كتطبق هاد اللعيبه هادي، كتبوها هنايا، كنديرو اف دو اكس اي فوا اف بريم دو اكس اي، خاصها تكون موجبه. سيدي اشنو درنا، شنو قلنا؟ غادي نديرو لي ميثود الجوجه. اييه ميثود الجوجه، ميثود 2 باش نابليكيو هاد الغولاسيون اللي قلنا. الوغ دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نخدمو على هاد المثلث هذا. صافي غنخدمو على هاد المثلث هذا. الوغ غادي نسميوها الفا، هاد الزاويه هادي نسميوها الفا. الوغ غنخدمو على هاد المثلث هذا باش نجبدو العلاقه ما بين اكس اي و اكس اي بلس 1. سي بيان. اشنو كنشوفو في المثلث؟ كنعرفو ان طونجونت تيتا كتساوي الضلع المقابل على الضلع المحايد. يعني هاد الضلع المقابل مقسوم على الضلع المحايد. الضلع المقابل شحال هو من صفر هنايا، من صفر حتى لهاد البوان. شكون هاد البوان اللي درنا لها الاسقاط هنايا؟ هي اف ديال اكس اي. صافي، يعني من الصفر حتى الاف ديال اكس اي. يعني شنو كنديرو؟ كتساوي اف ديال اكس اي ناقص صفر. احنا جبدنا الطول ديال هاد الضلع هذا مقسوم على الضلع المحايد، يعني اكس اي هي الكبيره ناقص اكس اي بلس 1 باش تعطينا هذه، يعني اكس اي ناقص اكس اي بلس 1. سي بيان. الوغ حنايا شنو كنعرفو ان هاد طونجونت تيتا كما كنشوفو هذا عباره على واحد المماس. كما كنشوفو هذا عباره على مماس، يعني ان المشتقه الاولى اف بريم كتساوي لنا طونجونت تيتا. يعني طونجونت تيتا كتساوي لنا المشتقه الاولى اللي عندنا في اكس في البوان اللي كنخدمو عليها في هاد الطونجونت هذا. سي بيان. يعني ان نقدروا نعوضوها هنا، يعني اف بريم دو اكس اي كتساوي لنا اف ديال اكس اي ناقص صفر مشات لنا اكس اي ناقص اكس اي بلس 1. غنحاولو نجيبو هذا لهنا ونجيبو هذا لهنا كما هذا، يعني اكس اي ناقص اكس اي بلس 1 كتساوي لنا اف ديال اكس اي مقسومه على اف بريم ديال اكس اي. صافي هادي غنجيبوها لهنا، يعني اكس اي هنايا غنجيبو هادي لهنايا وغادي نجيبوها لهنا باش تعطينا اكس اي بلس 1. هاد اكس اي بلس 1 جبناها لهنا وهادو نجيبوهم لهنا كتساوي لنا اكس اي ناقص اف ديال اكس اي مقسوم على اف بريم ديال اكس. ها هي لا غولاسيون استنتجناها. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في البارتي الثانيه ان شاء الله اللي غادي تكون فيها واحد بيتيت اكزرسيس اللي غادي ابليكيها التيوريم هادي، ميثود عفوا لي ميثود ديال نيوتن.